اسكي حسابو تتعاملوا عرككم ناو جزاكم أتيهم مساخ موليعكم أسيكم سيدكم تزنكفلكم انتايم تسمع إذا حس زوج لكم تاريخ نيزامنا عركو سيدي زوج سلة تعدايو إذا فيديو تتمشكم لايكنا سبسكرايب نغاركي ترسل أبقوا عسى جرين ديسبلين لعلوق النجاري عقمو ملوغينغا صغيتي زياليكا تعمي خد سجن ناينة كواترينا خمن بعل ماريو بالاتيلي راجاني أنغولان ماركو أرناتوفيتش ديمتري باي زامزاسول تساعتي نزخول بكاتهم كنت تزد لغي ترايو بقزا خاكو عسى قرتالي ميم كلتش عصر ثلاثة سرايا فتسامة زي زرينا حدا نوس مغطى العوايا تساعتين أبتو سعوان أبولس بكاتو زنارة تساعتين بفلاي دما أرجنتيناوين أو كلتا زغفلة فتسامين أنري إذا تاريخ زي تاريخ ماكس لوبيزن موري كاردينيو إذا فتسامة زي جمر بقلتش العصر ثالثا أو تاليانيو ماكس لوبيز أبتو سعوان زقر ما تقعاقينو سامبدوريا يتساعد نيرو أبتو جزيت دما حدا ود عصرت تشعة عامد أرجنتيناوي من الناس يتساعدين أبتو جانتا يتنبر بسو موري كاردي نيرو ماكسين يكاردي أبتو شعوان كما غانا قنت زيكونس كم ليش حاوي يزريو نيرو مثل دما قلت ما أرجنتيناوي نونسلو زغن يكارغ عندها جانتا حدش لزنيرة أبتو ملما مدن آخر الحزوة يخد نقوزون مساح درار عدو نيرو أبتو شعوان ماكسي بحثيرون يكاردو غم نقوري نيرو تحسب مول ود عصرت تشعة عامد من نسي غلعان نمونغو سلسة قلعو زفر خلا حدا راتيق حمسك عيكا يتحسن كوين قنا ماكسين أو كوعسو قتمت كله يكاردي نوان دانا رايز تمتنيرو أو كلتشين عصر سلسة استفالا لينا إيطاليان مسعيتات مسلطات يكاردن وان دانا ران حيزو موزاي جمرو أو مودا تقلتشين عصر سلسة دما اتوارا بدم يسفعفع صنيع عدما وان دانا را مس ماكسيم بيس كم تفاتح تقلت عدا أرجنتينا وانت ميليسا مزي تغدن يقداس كعام السنة يكرا نيو عالقزا عركي زنهرة موري كاردي فقرا وركو كم تجمر بوقع توج كعسا قرا عالم بزنقر أزيت السنة بدا بفلايك عام أرجنتينا يكاري أرزل حدش كان تفترة نيو عرك غاسيري تموساد زعينة تترقم زلو مالتي يكاري قلنا تجاوجو نيسات قدي هاون فتحوا عندنا ران ماكس لوبيزن مستفتمة دحر حموش ورحي نواندا يمرعوا كوين قنا يكارب زطرح يوقعن أبي مانا إيدو ملو بملو نيواندا نارا مسلين كس اتعاوي يزقرب نقرقن نكسات يكارب طرح زيكونس نايتهم سيلا صديقي ماكس لوبيز غنو شمو محاويسو تنكيس نيرو يكاردي بز نقر زي أعوان مصديقي لوبيز تسالي مسلتاتنا بسطة أنا يابوم كل جمرة كميل كاين كل صراحتها صار أمانيقا صار تعرك خازنا ولا نقرت كبر لوبيز بز نقر زبط عمين عدد ندكون محاورة ميديا خدمت كم يكدو يكاردي أبتو شعوان نعركو سويت بمسات راح يكون من نقاقر نيرو أب ميداون أبتو شعوان كافتم زنور بلسات تقعد حدا ينيرو أب مودا تقلتش عصر سلسن دما ناو انتر ميلان يفرم زوات رأزين أقدد بمقادون نا ميدا قعسا قري سقاقر بفلاي دما ميازي أقلتش عصر تراعتن مستالو بيز تساوت لانا يرقان تا سامبدوران مستحداش غانتا يكارد زنارت أباي غانتا انتر ميلانن تسواتا ينورو ميدا تالتاليان نسي تسواتا زواندا دري يولو نيواندا دري زل شمتو ايو أو كعسا قرخم نفولتو كنم تسواتا تساوت قلتين غانتا تسليفهم سلام تقلاوتو قدنيو بفلاي دما تسواتا سامبدوران انترن قلتين غانتا تسليفن سلام تقلوا ساديوم ملوزنا ردقافي سقولي زعزانيرو يكررون سلام كولونا ماكس لوبيز يدون تسجل لوبيز سلام كولي يكونن عينو خريعون فقادنيا ينارن يتسوى تابعلو لعلي فيلم قنا يكاردي غلطي فوشوتوني انتار يقصر دحري داونا وزاني يرو انتم ناي سامبدورا دقف تقحرقم يجمر صنيحة سامبدورا بينالي تتركب شعون عايزي سامبدورا بينالي توقع زنارة ماكس لوبيزيو ماكس لوبيزيو بوسو ملكو حركان اختك على التغل عدل يقني كوين قنا انتا بينالتي تتقاملان سواتا دما بينتر راعة زيرو يزازم الزقو دايزي كاب كلا حليفو ناها قراو غانتا يساقاقر يكاري او تشعوان او زقر بكاتو انتا نيروكا بقعاتو تراح نفتنا يمزاحتو بحلم زغنة تسوى عالم نقطوع عاي حاجزون الزقو داي بس ميسوني تحازي ميسن ماكس لوبيزن بارسلونا نايكرا عرقتي نيرو بحد تساويتو منين ميسي او تشعوان دما حلقة هاقراو غانتا أرجنتينا ينيرو
ሚሲ ናብ ሚድያ ብግልፂ ወፂኡ እኳ ተዘይዋግዐ ውሽጣዊ ሽግና ናብቲ ሃገራዊ ጋንታ ከይሕወስ ፃቕጢ ከም ዝገበረ እውን ይግለጽ እዩ። ብክእለት ኢካርዲ ጥርጣረ ዝነበሮ ደጋፊ ነበረን። ኣብ ሴሪኤ ብተደጋጋሚ ኮኸብ ሽቶም ቁፅራይ ኮይኑ ወዲ እዩ። ወዲ 22 ዓመት ከለዉ እውን የኢንተር ካፒቴን ነይሩ። ይኹን እምበር ኩሉ ግዜ ካብ ሃገራዊ ጋንታ ይግለል ነይሩ። እቲ ካብቶም ናይ ኩሉ ግዜ ብሉፃት ተጋዓዝቲ ዓለምና ዝኾነ ዲያጎ ኣርማንዶ ማራዶና ንዓርኩ ዝኸድዐ ናብ ሃገራዊ ጋንታ የድልን ኢሉ ተዛሪቡ ነይሩ እዩ። እዚ ኩሉ ጫውጫው ንኢካርዲ ግዲ ሃወን የግዳስ ንሰበይቱ ዋንዳ ናራ ናይ ኩዕሶ እግሪ ወኪል ይገብራ። ወኪል ኩዕሶ እግሪ ማለት ኣብ ናይ ሓደ ተፃዋታይ ኩዕሶ እግሪ ቀሊል ዘይበሃል ቦታ ዘለዎ እዩ። ዋንዳ ናራ ፀኒሓ ምስ ስልጣን ኢንተር ሚላን ክትበኣስ ትጅምር። እዚ ድማ ንኢካርዲ ፅቡቕ ነገር ሒዝሉ ይመፀን። ካብ ሓለቓ ጋንታ ኢንተር ሚላን ኣውሪዶም ፀኒሖም ድማ ናብ ፒኤስጂ ሸይጦሞ እዮም። ኢካርዲ ከም ሓደ ትከዓይ ሕማቕ ዝበሃል ኩዕሶ እግሪ ይሕልፍን ሓሪፍ እዩ። ግን ምስቲ ዝነበሮ ብቕዓት ክንዲ ዝድለ ይተረኣየን። ኣብዚ ቀረባ ግዜ ከዓ ዋንዳን ኢካርድን ከም ብሓድሽ ኣርእስቲ ሚድያታት ዓለም ኮይኖም መፅኦም። ዋንዳ ኣብ ልዕሊ ጂት ጌርለ ኢላ ብናይ ውልቃ ጀት ጌራ ቱርክ ለቂቓ ኣርጀንቲና ትኸድ። እዚ ጉዳይ እዚ ሕዚ ብግልፂ ወፂኡ እምበር ብዙሕ ግዜ ከም ዝበኣሱን ከም ዝዕረቑን እዩ ዝንገር። ሕዚ ኣብ መወዳእታ ድማ ንኽፋትሑ ወሲኖም ጉዳዮም ኣብ ጣልያን ከተማ ሚላን ይካየድ ኣሎ። ማክስ ሎፔዝ ብድሕሪ ዋንዳ ናራ ምስ ዳኒላ ትበሃል ስዊድናዊት ሞዴል ሓዳር መስሪቱ ክልተ ቆልዑ እውን ወሊዱ እዩ። ሕዚ ኣብ ቀረባ እዋን ድማ ንኢካርዲ ይቕረ ከም ዝወልዱ ድማ ገሊፁ እዩ። ኢካርዲ ብትመት ዝመስረቶ ሓዳር ኣይቆንዖን። ሕዚ ድማ ምስ ሓዳሽ ማርያ ስዋሬዝ ትበሃል ሞዴል ፍቕራዊ ርክብ ከም ዝጀመረ ይግለጽ ኣሎ። እምበኣር ክቡራት ተኸታተልትና እዚ ቪድዮ ተተመቺኩም ላይክ እና ሳብስክራይብ ምግባር ኣበረታትዑና። ይመችኩም።